الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الموديل الجديد اللي غادي نقراو في لاشين كومبروندغ لا بيولوجي اللي غادي نكون مكلف به انا الاستاذ سعيد شمتوف. في هذا الموديل هذا ان شاء الله غادي نسترقوا الكرواسونس ديفلوبمون دي بلونت. دونك انطلاقا من الاسم ديالو بعدا نعطيكم واحد الايدي جينيرال عليه. هذا الموديل هذا كي انتريسي باش يتيدي لينا لي فيجيتال، يتيدي لنا لا فاز دو ديفلوبمون ديالهم والكرواسونس ديال لي فيجيتال. بيان سور غادي يحكي لينا شنو كيوقع شي لي بلونت، ولكن اون فاس مع لي كونديسيون فيزيكو-شيميك اللي كيوقعوا ليكستيريور اللي دايرين. داكور، دونك بالضبط كندرسوا كيفاش كيأثروا العوامل الخارجيه اللي بيجيهم ليميير، لا نوتريسيون، لو، لي سيل مينيرو عندنا بلونت، كيفاش كيأثروا لها على لا كرواسونس و لو ديفلوبمون ديالها. داكور، دونك هذه هي ليدي جينيرال. دونك نسميها كاينه كرواسونس ديفلوبمون دي بلونت. دونك نهضروا كيفاش كدير لا بلونت الكرواسونس ديالها، كي لوبجيكتيف دو لا بلونت في الكرواسونس et le développement de la plante, pourquoi la plante elle se développe. Bien sûr, donc chaque plante a des cellules indifférenciées, كنسميهم les méristèmes. On a deux types de méristèmes, le méristème végétatif et le méristème floral. D'accord? Donc les méristèmes ce sont des cellules indifférenciées. Ça veut dire مازال ما عطاوناش شنو غادي يوليو. Bien sûr في la plante شنو عندنا لا tige. عندنا les feuilles, عندنا les racines. Ou il est très important lié à la fleur. علاش la fleur? Parce que la fleur هي اللي كتبريزونطي ليا l'appareil reproducteur. L'appareil reproducteur. هاد les trois compositions de la plante, ce sont les appareils végétatifs. D'accord? Donc هادو appareils végétatifs عندهم le méristème ديالهم كيف ما سميناهم، ce sont d'ensemble des cellules indifférenciées. و لي فلور بالضبط حتى هي عندها لو ميريستيم ديالها كيتسمى لو ميريستيم فلورال. دونك نكملو. دونك لا بلونت في لو ديبي دو لا سيزون، سافو دير في البدايه ديال الموسم ديالها، فكتحدد واحد عندها ميكانيزمات عن طريقها كتعرف واش العام كيفاش غادي ديفلوبي راسها في داك العام. داكور، دونك كتسميها لا بلونت سي لا فلوريزون، لا سيزون دو لا فلوريزون. دونك الا كانت لا بلونت في شهر 3 او في شهر 4 غادي دير لا فلوريزون، او ديبي دو لاني يعني في شهر 1 عندها لي ميكانيزم ديالها اللي من خلالها كتخلي تادابتي راسها وتوجد راسها لديك لا سيزون. داكور، دونك لا بلونت عندها دي ريسيبتور ليمينو. داكور، لي ريسيبتور ليمينو، هاد لي ريسيبتور هادو يكابت لا لوميير، وعندها واحد الكالكيل اللي كتعطينا واحد لا فالور دو فوتو بيريود. لا فالور دو لا فوتو بيريود ابارتيغ من هاد لا فالور هادي بالضبط كيمكن لها تحدد واش غادي دير لا فلوريزون او لا. داكور، او كان كانت غادي دير لا فلوريزون كدوز لنا بلانديكسيون فلورال. لانديكسيون فلورال هي ليطاب اللي من خلالها كتحدد وكتوافق على ان داك العام راه سي غادي تكون لا فلوريزون وغادي ديماغي لا فلوريزون. لانديكسيون فلورال غادي دوز ليطاب دينيسياسيون فلورال اللي غادي ديماغي فيها لا فلوريزون. ولكن بين هاد ليطاب وهاد ليطاب كاينين دي شونجمون هرمونال. داكور، كاينين دي زورمون اللي كيعطيو لاكسيون من لو ديبي دو لانديكسيون جوسكا لينيسياسيون. هاد لي زورمون هادو هما اللي غادي نشوفو في لا دوزيام بارتي. داكور، ماتنون غادي نتعرفو على كي سون لي تيب دي بلونت. كاينين 4 تيب اسونسيال، لي بلونت دو جور كور، لي بلونت دو جور لون و دوطخ تيب غادي نشوفوهم في البارتي الجايه. غادي نشوفو كل بلونت كيفاش كتحاول تورغانيزي راسها وكيفاش كتتاقلم مع الجو ومع التغيرات المناخيه اللي كتكون عندها في داك لاسيل. البارتي الاولى او لا شابيتر الاولى اللي غادي يهضر عليها هذا لوكو هو لو كونترول دو لا فلوريزون. سافو دير كيفاش لا بلونت كتم دير الكونترول لا فلوريزون ديالها، كيف ما قلت لكم انها كدير لا كونترول لا فلوريزون افون لا سيزون دو لا فلورير. داكور، دونك هاد الكونترول كينقسم لجوج. كاين ان كونترول de la plante سميتو intrinsèque de l'espèce، ça veut dire خاص بالاسبيس، كل اسبيس عنده ان كونترول ديالو. داكور، وكاين ان كونترول مشترك ما بين توت لي اسبيس اللي هو لو كونترول باغ لي كونديسيون دو ميليو. داكور، دونك لي كونديسيون دو ميليو حتى هما كيدخلوا لينا في لو كونترول دو لا فلوريزون. غادي نشوفوا الكونترول الاول اللي هو لو كونترول inhérent à la plante par l'insertion de l'espèce. دونك فاش اول فاريابل كيدخلنا اللي هو لو تيب ديسبيس والفارييتي. سافو دير الا كان عندي واحد ليسبيس مثلا اسبيس ا راه ما غاديش يفلوغي بحال اسبيس بي، هادشي راجع للاسبيس هو براسو. داكور، لا فارييتي، لا تاي اي لا كاليتي دو سيمانس.
ça veut dire البذره اللي درناها حنا ديك السنه مثلا الا كنا غادي نزرعوا الشعير او كنا غادي نزرعوا الذره فديك الحبه ديالها الكاليتي ديالها ديال لا سيمانس كتعطيها حتى هي كتدخل لك في الكونترول لا فلوريزون. باغ اكزومبل الا كانت الحبه موفيز كاليتي لا فلوريزون ديال داك العام كيكون حتى هي موفيز فلوريزون. دونك لا كاليتي دو سيمانس كيأثر لينا في لا فلوريزون. لو تروازيام سي لو كاركتيرستيك فيزيكو-شيميك اي ادابتاتيف. حتى هو عنده علاقه بالسبيس. شاك اسبيس عنده واحد لا كاباسيتي دادابتاسيون. داكوغ كاينين دي سبيس ما يقدروش يتادابطاو الى تغيروا لي كونديسيون فيزيكو-شيميك من بعد. كاينين دي سبيس يقدروا يتادابطاو. دونك هادشي هذا عنده علاقه بالسبيس. لو تيب دي سبيس الفاريتي لا تاي والكاليتي دو سيمانس et les caractères physiologiques et adaptatifs de la plante. D'accord? Donc d'abord, on a le contrôle des facteurs de milieu. Qui va les facteurs de milieu à la floraison. Donc on a le sol. Le sol fait des variables physico-chimiques. Maintenant, la qualité de matière minérale. Maintenant, l'humidité de le sol. Maintenant, biologique de sol. عندهم علاقة بالactivité biologique. Ça veut dire واش داك لو سول فيه دي ميكروز اورغانيزم فيه دي زورغانيزم اللي كيديروا لا ريجينيراسيون دو لا ماتيير. داكوغ حيت كاين دو سول باغ اكزومبل لو سابل ما كيعيشوش فيه دي ميكروز اورغانيزم. دون سو كا لا كانتيتي ديال الماتيير مينيرال كتكون ناقصه فيه. باغ كونطخ مثلا لو سول روج كيكون ريش اون ميكروز اورغانيزم اللي كيخليوه توجور كيريجينيري لا ماتيير مينيرال. لو ريجيم هيدريك ça veut dire la quantité de l'eau qui est dans le sol. D'accord? La température de l'environnement, كتأثر على الفلوريزون. La photopériode et l'éclairement. وهذا الشيء اللي غادي نشوفوه في الباسي المواليه. La photopériode هو le temps de jour sur le temps de nuit. D'accord? Le nombre des heures de jour sur le nombre des heures de la nuit. Et l'éclairement, ça veut dire la qualité de l'éclairage. واش كاين l'éclairage ولا لا؟ لاننا كنهضروا على ان سبيس اللي كاين موجود مثلا في واحد الغابه، راه الا كان عاد نايت صغير وكاين واحد الغابه كبيره كيكون عنده ان l'éclairage ناقص باغابور الا كان موجود بوحدو في واحد الساحه. داكوغ؟ دونك ندوزو نشوفوا البارتي المواليه. اذا نكملوا وقفنا في الفوتوبيريوديزم. دونك سي كوا الفوتوبيريوديزم؟ لا ديفينيسيون ديالو اي لو رابور انتر لا دوغي دو جور اي لا دوغي دو لا نوي. Donc la durée du jour كتسمى l'héméropériode et la durée de la nuit كتسمى nexipériode. كتسمى nexipériode. Donc durant le cours كامل غادي نبقاو نقولوا héméropériode كنقصدوا بها la durée du jour et nectopériode كنقصدوا بها la durée de la nuit. D'accord? Donc قلنا هاد الفوتوبيريوديزم كيدخلنا سي ان فاكتور دو ميليو كي انفلونسي لينا على لا فلوريزون. D'accord? Donc ندوزو maintenant الفاكتور الاول اللي حطيناه اللي هو ان فاكتور انترانسيك دو ليسبيس اللي هي لا فارياسيون سولون ليسبيس. غادي نديطايوها مزيان. غادي نشوفوا كومبيان دو فارياسيون عندنا شي توت لي سبيس فيجيتال. داكوغ؟ دونك لي شيرشور لقاو بلي عندنا 4 فاريابل ديسبيس. لو بروميي فارياسيون سو سون لي اسبيس aphotiques. Deuxième variation, les espèces indifférentes. Deuxième variation, les espèces de jour long. Et quatrième variation, c'est l'espèce de jour court. D'accord? En parlant sur les espèces aphotiques. Donc, les espèces aphotiques, classées, qui ce sont des espèces qui ont la bulbe. C'est quoi la bulbe? C'est une masse de réserve. Qu'est-ce qu'on a dans cette espèce? Par exemple, on a une masse de réserve. Qu'est-ce que c'est? Alors, une longue survie sans photosynthèse. Qui fait maintenant on a la plante, durant la croissance d'elle, qui est في الأرض. دونك هذاك لا بولب ديالها كو سوا الا شفتي معايا حبه ديال الزرع عندها واحد لا بولب صغيره. هذيك لا بولب صغيره سوفيزون انها تعطي لا نيوتريسيون ليسبيس على ما غادي يطلع لي لا بروميي في باش دير لا فوتوسينثيز. جوست هذا هو لو رول ديال ديك لا بولب الصغيره. داكوغ؟ اين فوا هاد لا بولب هادي كتكونش قادره انها سيرفي لا في ديال داك الفارياسيون حتى تطلع لا بروميي في باش دير لا فوتوسينثيز، هادي سبيس كيموت وما كيكونش عندنا داك. داكشي علاش قلنا لكم قبيله بلي لا فارياسيون لا كاليتي دو سيمانس هي اللي كتاثر لينا على لا فلوريزون. داكوغ؟ دونك هاد لي سبيس هادو افوتيك هما لي سبيس اللي عندهم لا بولب. عندهم اون لونغ سيرفي سون فوتوسينثيز. علاش سون فوتوسينثيز؟ لان ديجا عندهم ان ريزيرف كياكلوا منه على ما كيديفلوبيو لي سيستيم ايريان باش يديروا لا فوتوسينثيز.
exemple des espèces très bilbo, la pomme de terre et les jussades. Deuxièmement, la variété الثانية اللي هي la variété indifférente. La variété indifférente عندها un caractère واحد آخر، ما عندهاش لو ريزيرف énergétique، ولكن عندها واحد لو مينيموم تروفيك. هاد لو مينيموم تروفيك هي لا فالور مينيمال دو لا فوتو بيريود اللي إلا تحققات كتوقع لا فلوريزون. كيفاش؟ قلنا لا فلور fleurit après une période de croissance définie. Donc هاد le minimum trophique هو واحد la période de la croissance définie de chaque espèce qui ينتمي les espèces indifférenciées, les variétés indifférenciées. إلا تحققات ديك لا durée de l'éclairement كتدار la floraison, كتاكتيفا la floraison, كتinitier la floraison ديال ديك لا plante. D'accord? Donc عطاوها لنا بهاد الجراف seulement. هاد الجراف كتمثل ليا le nombre de jours et le photopériodisme en face مع le temps ديال un jour ديال 24 ساعة. D'accord? Donc هنايا عندي هاد ليكزومبل هذا من صفر حتى ل هاد تي هو لو مينيموم تروفيك. شاك اسبيس عنده هاد لا فالور ديالو كتساوي 5 اور 6 اور 4 اور سولون لا فاريتي ديسبيس. ا بارتير من هاد لا فالور هادي يعني اون فالور سوبيريور على هاد لا فالور اللي هي غران تي كتوقع لنا لا فلوريزون. هذا هو لا كورب دو لا فلوريزون. داكور؟ هذا هو لا كورب دو لا فلوريزون. Donc, il y a la photopériode supérieure au minimum, la photopériode supérieure au minimum trophique T هو شرط من الشروط الأساسية اللي خاصها تتحقق عند لا فاريتي انديفيرونسي باش دير لنا لا فلوريزون. اي غران تي اللي هي هاد لا فالور هادي جينيرالمون كتكون تري فيبل. داكور؟ تقدر توصل ل 4 حتى 5 ديال الساعات إلا كان ليكليرمون دون بون كاليتي. نكملو لا troisième variété هي لو جورلون أو اللي كنسميوه لي زيميرون بيريوديك. علاش اللي قلنا لا فاز لوميير لا دوري دو جور كنسميوها ايميرون بيريود. دونك لي زيسبيس اللي كينتميو لهاد الفاريتي دو جورلون كيتسماو ايميرون بيريوديك. لي سبيس انديفيرونسي اللي كنا شفنا قلنا ان باش توقع لنا لا فلوريزون خاص يتحقق لنا لو كونديسيون ان لا فاز لومينو تفوتنا لا فالور تي. داكور؟ مي هاد لي زيسبيس دو جورلون عندهم دو اكزيجونس. داكور؟ عندهم دو اكزيجونس. ليكزيجونس الاولى هي لا فالور تي اللي شفنا قبيله، وليكزيجونس الثانيه هي اللي تزاد لنا دابا هي بي اس او لا لو فوتو بيريود كريتيك. دونك لي زيسبيس او لي زيميرون بيريوديك عندهم واحد لا فوتو بيريود كريتيك ضروري ما خاصنا نفوتوها باش توقع لنا لا فلوريزون. كيف ما كنشوفوا في هذا لو غراف اللي شرحناه قبيله عندنا لو نومبر دو جور، عندنا لا فوتو بيريود، عندنا لا دوري دو جور، فعندنا اون فالور تي لا مينيموم تروبيك. بالنسبه لي زيميرون بيريوديك واخا لا فالور تروفيك تفوت ما غاديش توقع لا فلوريزون. ضروري خصنا ليكزيجونس الثانيه اللي هي لو فوتو بيريود كريتيك. دونك الى لا دوري دو جور فاتنا لو مينيموم تروفيك وفاتنا لو فوتو بيريود كريتيك، دون سو كا كيمكننا نقولوا بان شي لا فاريتي وشي لي زيميرون بيريود راه غادي توقع لنا لا فلوريزون شي دي سبيس. D'accord? Donc, je vous dis on a besoin d'une phase lumineuse supérieure à la photopériode critique. On a donc deux exigences. L'exigence là, c'est un minimum trophique, T, ou l'exigence là, un PS, un photopériode critique.